كلش ثقيل. خل اشوفه لكم من الداخل، نوعيته كلش ممتازة. وايضا حبايب الغطاء مالته يكون زجاج، متوفر به بثلاث قياسات مختلفة، قياس 24، 22 وقياس 20. قياساته كلش مناسبة ونوعيته كلش زينة، اما سعره هم كلش مناسب حبايب، 28,000. كراسي اطفال بهاي الاشكال الكلش cute حبايب، كلش قوي، القاعدة مالته تكون اسفنجية وايضا وصواصة، متوفر بيه اكثر من لون واكثر من اشكال للبنوتات وللولد، سعره 6500. اشوفكم حبايب نزاكة هذا set الفنجان. طبعا اول شي شوفوا جمال الباكيت، يراهم تاخذوه هدية سعرها كلش مناسب وهم حلوة حبايب. اشوفكم الفنجان يكون فرفوري بهاي النقشة الكلش لطيفة وحلوة، شوفوا جمال الفنجان وشوفوا جمال يده، فشي يجنن كلش حلو. ال set متكون من 6 قطع، اما سعره 10,500. بالاضافة حبايب بعد متوفر هواي موديلات وباسعار مختلفة وباشكال كلش لطيفة وحلوة. سلة نفايات معدن باللون الأسود، متوفر بيها 3 قياسات، متوفر بيها القياس الكبير سعره 3500، والقياس الوسط 3000، والقياس الصغير 2500. شكله كلش حلو. بايركس زجاج حراري من ماركة بوكام، يدخل الفرن حبايب بهذا الشكل، يكون بغطاء، طبعا الغطاء تقدرون أيضا تسووه بايركس، سعره 8000. أشوفكم حبايب القياس الأكبر كلش كبير شكل، سعره 9000. بالإضافة حبايب بعد متوفر هواي أنواع البايركسات. عصارة برتقال أكريليك كهربائية حبايب، كلش نوعيتها زينة وكلش سريعة وعملية، سعرها 12,000 وراح تفيدكم كلش هواي. قالب كب كيك زيتي بهذا الشكل سعره 1000 دينار. الصينية الأكريليك اللي حرفيا حبايب كلش حلوة بهذا الجمال، أهم شي الغزالة، فشي كلش فيكة، متوفر بيها الشكل البيضاوي والشكل المستطيل، سعرها 2500. بالإضافة حبايب متوفر بيها أكثر من لون، متوفر بيها هذا اللون اللي يكون العسلي، متوفر بيها اللون الزيتوني واللون الشفاف. set glass زجاج حبايب كلش راقي ويخبل، شوفوا الجمال، قياسه كلش مناسب، شوفوا جمال النقشة، فشي يخبل. ال set متكون من 6 قطع، اما سعره 6500. حاملة فرش مكياج او تريدون تسووها مقلمة تخلون بيها الشغلات اللي انتم تعجبكم، تكون باللون الذهبي، الطلاء مالتها ثابت. شوفوا جمال الكريستال حبايب، قياسها واسع يعني تاخذ هواي فرش مكياج. تعالوا خليني اشوفكم الجمال الثاني، تكون كلها لؤلؤ، متوفر بيها هذا الشكل الدائري ومتوفر بيها الشكل على شكل قلب، فشي كلش حلوات، سعر القطعة 3500. شوفوا جمال هاي المقدمة اللي تكون فرفوري باللون الأبيض وكلها زخرفة باللون الذهبي، الطلاء ثابت. شوفوا جمال الأرجل، شوفوا جمال يده، حرفيا تجنن حبايب. هذا الجمال السعر 9000. طبلة حمام بهذا الشكل الحلو حبايب، كلش قوية، متوفر بيها أكثر من لون، أما سعرها 2500 وراح تلقوها بالطابق الثاني. set صينية خشب حبايب متكونة من 3 قطع بقياسات مختلفة، قياساتها مناسبة، أيضا حبايب الخشب مالتها قوي، متوفر بيها أكثر من شكل القاعدة مالتها، أما سعر ال set اللي 3 قطع 11,000. قسم ال cosmetic حبيباتي، تعالوا أشوفكم هذا السيروم للشعر الشكل الجديد على شكل بخاخ. طبعا حبايب هذا تخلوه تبخوه على شعركم قبل لا تشسوروه او قبل لا تسوون بالكاوية، راح يحافظ لكم على الشعراية من التقصف، حرفيا يجنن حبايب. اما عطره فكلش كلش طيب.